المغرب اليوم كالعادة لعب بخطته التي يحببها والخطة التي تزعج كل منافسيه، سواء المنافسين يعني بين قوسين متوسطين او كبار المنافسين. شفنا امام اسبانيا نفس الطريقة مع صعود نوعا ما لخط الدفاع الى حوالي 30 40 متر من المنطقة تاعهم. هذا كان يخلي يعني شوية ارتباك في بناء اللعب عند المنتخب البرتغالي الذي لم يجد حلول كثيرة الا بتمرير الكره بصفة عرضية، ودخل في اللعب الممل واللعب الذي يعطي ثقة اكثر للمنتخب المغربي وينحي الثقة المهاجمين. لم يجد الحلول. ما الذي افتقده؟ منتخب برتغالي ما الذي افتقده؟ انا اتحدث على منتخب برتغالي كان رهيبا على اكيد كان مرشح بعد النتائج الجيدة التي حللها. نظن ان المنتخب المغربي اليوم عرف كيف يكمل في نسق دفاعه في يعني المنتخبات. يعني شفنا يوم حكيم شئنا ما بينها، لو تشوف كرواتيا، لو تشوف فرنسا، لو تشوف المغرب، المنتخبات هذه تدافع جيدا. اليوم صلابة دفاعية هي المفتاح الأول، ثم النتيجة 2-1 1-0 وتفوز بالمباراة. المغرب المفتاح أين هو؟ المفتاح لما أنت تفوت الدقائق وتكسب ثقة من المباريات الأولى. أنت لم تقصي أي فريق، قصيت إسبانيا، ثم اليوم مع مرور الوقت تشوف أن المنتخب البرتغالي لا يجد الحلول إلا عندما خرج اللاعب رومان سايس الذي كان قادر يكون أحد يعني un tournant du match، يعني منعرج اللقاء. وشفنا الدخول خلينا راح نتكلموا الدخول متاخر تاع كريستيانو رونالدو ولياو. لماذا؟ لو دخل رونالدو اساسي اليوم راح تكون مباراة اخرى. لماذا؟ لان هو يجيد، يعرف مليح يدير les appels و rapide على هذاك الجان اللي دار حاله راموس. منتخب البرتغال افتقد يعني مساحات اللي ما خلاهالوش المنتخب المغربي، لان انت تلعب ضد فريق سويسري اللي هو كذلك يهاجم، اللي هو داير نفسه في نفس المستوى كالمنتخب البرتغالي، اللي حب يلعب مباراة مفتوحة، اللي ما عرفش يقيم خصمه وترك فراغات كثيرة. وكنا تكلمنا على الكرات المرتدة، les deuxièmes ballons، اللي ما كانش حاضر فيهم فريق سويسري. اليوم تقريبا كل الكرات المرتدة خداها المنتخب المغربي. المنتخب المغربي كان حاضر في الثنائيات، كان قوي لاعب ضد لاعب. هذا هو الشيء اللي افتقده المنتخب البرتغالي بلاعبين قويين. لو تترك له عفوا المساحات وتترك له الفراغات وتخلي واحد ضد واحد بدون تغطيه، لاعبين مهاريين يقدر يروح لك. بعد دخول لياو، بعد دخول كريستيانو، كانت الامور صعبة في بداية دخولهم. نقول لك اللقطة اللي عملها كريستيانو رونالدو، لان المنتخب المغربي لاول مرة اصعد لنصف الميدان. رونالدو كانت عنده المسافة يطلب في الظهر، ولكن لما لو لا هذا احنا زين ما نتكلموش على لاعب، احنا نتكلموا كمنظومة. المنتخب المغربي عفوا زين، المنتخب المغربي لان الضغط كثر عليه، دخل وليد الركراكي وقال اطلعوا، طلع كل الفريق في تماس على ما اظن. وفي هذيك لقطة من بعد كانوا في حوالي 30 متر، طلب كريستيانو الكره في الظهر. ولكن لو كان نشوفوا كامل المباراة، تقريبا المنتخب المغربي كان يلعب في خط 18 متر، وفي خط 18 متر ما عندكش فراغات تطلب بالمساحات. الامر كذلك ان دالو لاعب المدرب عمل غلطات كبيرة. انا نقول لك لاعب مثل دالو يعني اللي ما نجحش في مانشستر وبعتوه يعني لميلان وعاود رجع عاودوا. اللاعب دالو كان يفعل كل شيء، ولكن التمريره الجيدة اللي لازم يعملها ما كانش يعملها. انا كنت نستنى يعني يخرج دالو ويدخل كونسيلو على اليمين، لان جيريرو يصعد يساعدك. ولكن دالو ما قدم اي شيء. المنتخب البرتغالي كان يصنع الزيادة العدديه وكان دائما يخرج دالو على الجهة، ولكن تمريرته دائما فيه contrôle زائد او contrôle غير جيد، وفي هذا المستوى ما تسمحلكش. شفنا تمريرة اللاعب يعني زياش على ما اظن هو اللي عمل تمريرة الهدف، زياش في راس لا بوفال. شفنا تمريرة بوفال كيف كانت بين الحارس وساقطه. شوف كيف عطيت الله. شوف التمريره باش نتكلموا على الظاهر، تمريره دقيقة جدا، ولكن النصيري كان يعني ذكي وقطع الكره، خلى اللاعب. وسط الدفاع هو اللي ما خلاش الحارس يخرج بطريقة جيدة. لا كان خطا ولكن قطع الكره. لو كان استنى الكره وراء الحارس كان الحارس ياخذها. طلع خطا كان معاه رونالدو طار ما طلعش. يعني شي الصورة تاع رونالدو استغرب يعني كيفاه اللاعب قدر يطلع. نعم شوف باش نقول لك في هذا المستوى علاش قلنا الاظهرة يلعبوا دور جد فعال لما تكون التغطية جيدة، هما اللي يجوا من وراء ويصنعوا الزيادة العدديه. ولكن لما تكون ظهير، شفنا منتخب فرنسي، انا نعطيك يعني مثال بمثال، منتخب الفرنسي لاعب اللي لعب اول مرة اول لقاء بافار كان ما كانش في المستوى، نحاه تماما، قال له انت يا خاطر وضعية تسلل هذيك الهدف هو اللي كسر وكان بعيد بافار. لما تشوف ثاني اللاعبين المغربيين تلقاهم في كل مكان. لا نعم صح، زين شوف نتكلموا على دالو كم من مرة ما تقدرش انت تلعب في البرتغال في مستوى عالي، ما عملت ولا تمريره جيدة، دائما يدخل، دائما يزيد يديها زيادة، تخرج له الكره. انت راك في مستوى عالي، ما نقصوش من التنظيم المغربي، ما نقصوش من الشراسه. شفنا سايس دائما كان يخرج يقطع كرات، هذا اللي خلاه يتعب. ولكن في المستوى العالي لازم تكون دقيق، لما تصعد مرة واثنين او ثلاثة لازم تجيب هذيك الزيادة. انا نقول في التغييرات كانت تقدر تكون تغييرات نوعية لو دخل كونسيلو على الجهة اليمنى، لان كونسيلو مراوغ جيد يقدر يدخل ويعطيك تمريره. بداية الخيارات كانت خاطئه من سانتوس ام ان المنتخب المغربي نقولوا خيارات خاطئه لما ما تجيبش بالنفع. احنا لأن انا اطرح ما قاله لويس. اليوم حكيم لما نتكلموا على تكلمت على الدفاع، هل اليوم parce que الناس كي تتكلم تقول المنتخب يدافع، لا ليس الا الدفاع، لان اليوم دفعوا بطريقة حديثه. لان الدفاع هل رايت انت يعني كل الثقل تاع المنتخبات الاخرى طاح على الدفاع المغربي؟ لا، هذه اولا. ثانيا وين تشوف ان هذا المنتخب يعني متكامل و il est compact، متكامل حكيم. شوف اليوم تتحدث متكامل لما تكون بطريقة مختلفة. شوف سامحني نعطيك، شوف اليوم لما تكلم لي على الدفاع، اليوم عنصرين اساسيين ما لعبوش، مزراوي ما لعبش على الجهة اليسرى، عقراد ما لعبش في يعني في l'axe تاع la ما لعبش في l'axe تاع la défense، لعب الياميق. عباك وشنو هو le compartiment الصعيب كاع اللي تبدلو؟ c'est l'axe. وزيد على ذلك اثناء اطوال المباراة السايس زاد خرج، زاد دخل واحد اخر، مدافع اخر. وعلاش نقول لك ان ليس الدفاع وحده اللي يتحمل. شوف اليوم المنتخب المغربي لما تشوف بوفال يدافع، تشوف زياش يدافع، وعندك واحد كيما مرابط. شوف منظومة. شوف حكيم سامحني يا مومن، اليوم le 4-1-4-1 تاع الفريق المغربي لما تشوفوا منتشر فوق ارضية الميدان، ما تشوفوش منتشر بتلك الطريقة التي يعني الخطة التكتيكيه اللي دارها الركراكي، تشوفوا تقريبا ب trois rideaux défensifs، يلعب بطريقة يعني يخلط حسابات المنافس. لان شوف هما يدافعوا، يبداو الدفاع تاعهم في الهجوم، يعني يبداوه très haut، c'est une défense très haute اللي ما يخليش المنافس يبني الهجمات تاعو. واليوم اكثر من ذلك، لان المنتخب الاسباني معروف بالتمريرات القصيرة، يلعب la verticalité، يعني يلعب غير تمرير، ولكن المنتخب البرتغالي يلعب الهجمات المباشرة. شفناه كيف يدير، يحب يعني يدخل. ولكن اليوم المنتخب المغربي عرف كيف يكسره، وعرف يروح بمرتدات، وعرف ايضا سامحني وين اليوم وين المنتخب المغربي كان احسن تنظيما، كان يعني وين عرف لما يعني ينحي الكرة للمنافس يعرف كيفاه يشدها، ويعرف كيفاه يصنع هجمات اللي تخليه يتنفس، ويتخليه يعني ما يخليش المنافس يسيطر ويستحوذ على الكرة داخل المنطقة.